ومن الله التوفيق، جزاكم الله خير. هذا البيان الشيخ علاء، هذا البيان باسم المعتصمين راح يحكون كلمة. تفضل استاذ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلنا وعمامنا شيوخنا الاكارم، احنا كمعتصمين جينا حضرنا على اساس هناك بيان لعشائر بن حجيم، تمام لو مو تمام؟ قالوا لنا شنو اللي تردون انتم كمعتصمين؟ عندنا احنا 6 نقاط، 6 نقاط نزلن بالبيان. شيوخنا واكارمنا قالوا كتبوا نقاطكم واحنا مستعدين نوقع، نريد نساندكم واحنا وقفتكم وقفه صريحه. كتبنا 6 نقاط، والست نقاط ولا نقطة منهم يقال في البيان هذا، وموجودات عندنا واحنا وقعنا، وعندنا مؤتمر للمعتصمين وفي ما لا، ومشكورين وما قصرتوا. اكو حق واكو باطل، لو توقفون ويا الحق لو ويا الباطل، ما عندنا غش.